بالعكس الستينات، الستينات شويه. الستينات شويه. عرفتي دابا المشكل اللي كدير لي اخي يوسف هو انه كتهضر على شي حوايج وبزاف زعما المواضيع كيطيحوا ليا، فهمتي، في راسي، ولكن كنقول صبر خليني نمشي في الطريق اللي غادي فيها، ما نحمقش. الصاد شوف، انا هادشي كامل اللي قلتيه متفق فيه. دابا انا كنظن انه كاع المشاكل اللي عايشينها مثلا الناس خصوصا ماديا في المغرب بامكانهم انهم ما يعيشوهاش، ماشي باش انهم ماشي زعما الحل هو انهم يديروا الفلوس، الحل انهم يعيشوا بداك يقبلوا بداك الشيء اللي عايشين به، حيت هذاك اللي كتلقاه عامر كريديات، غارق كريديات من البداية ديالو، كتلقى الواحد خدم كريدي ماشي من البلاصه، خاصو ياخذ طوموبيل، خاصو ياخذ الدار، راه هادو راه اختيارات ديالو، فهمتي. كان بامكانك انك تبقى تمشي غير على رجليك ولا تمشي في الطوبيس ولا تمشي هذا. المهم هذا واحد الموضوع اخر ما بغيتش الصراحة نتخشى فيه بزاف، ولكن غير باش نقولوا انه ها حنا عطينا واحد ال comparaison. انا صراحة كنامن انه بامكانك كما قلتي بامكانك في المغرب تعيش شي حوايج اللي ما عشتيهمش، اللي ما كتقدرش تعيشهم في امريكا. ممكن expectations. عاد ندير طوموبيل في امريكان، عاد شحال من واحد داير طوموبيل في امريكان؟ راه احصائيات، واش فهمتي؟ نعطي داك شحال ال average باش الانسان يدير الدار. الدار راه الحلم الامريكي، احنا في الحلم المغربي الدار راه الحلم الامريكي. راه قرينا في كتوبة وشنو كانت الحلم الدار، شنو هو الحلم الامريكي، حيت كاينه واحد ال evolution واحد ال evolution ديال الحلم الامريكي، كيفاش كان، شنو هو في الاول، كيفاش ولا، فهمتي. كاين واحد ال article دابا نصيفطو لك، راه كان الدار راه هي الحلم الامريكي، واش فهمتي. ودابا نديرو في جوجل، شوفوا في كولايه بحال ماساتشوستس شحال ال average ديال الدار، غير المتوسط باش الانسان يدير الدار، وشحال من واحد الدار ديالو، وقارنها مع شي متوسط هنا كاين في المغرب. غير قارن نتايا وشوف شحال خاصك تخدم. حيت شي مرات انسان كيبغي يقول لك لا ما تقارنش بشحال تشري خبزه هنا، قارن شحال كيشد هذاك. لا، عرفتي انا كيفاش كنقارنها؟ كنقارنها بشحال ديال الوقت، ياك الوقت هو هنا والوقت تما. بحال بحال. ياك شحال انا الوقت كيجيني خاصك؟ الوقت هو ال currency، هو العملة. شحال مول الطاكسي او لا اوبر خصو يخدم باش يصور عشاء؟ حسبها انت بلا دولار بلا درهم، شحال من ساعة خاص مول الاوبر يخدم باش يصور عشاء؟ وحطها واخا ها العشاء رخص في ميريكان، شحال من ساعة خاص الاوبر يخدم؟ او لا انا كنقول اوبر ماشي مول الطاكسي ولا واش فهمتي. دير انت استاذ، دير طبيب، حيت راه كاين شي مهن في ميريكان راه ما كاينش في المغرب، وكتخلص ما نعرف شنو في ميريكان وتخلص في المغرب ما كاينينش. شحال هذيك المهنة خاصني نخدم من ساعة فيها باش ندير الدار أو لا باش نسافر؟ سهلة، ما تحسبها أنت لا بدرهم لا حتى شي حاجة، حسبها غير بوقتك وشحال ديال تمارة خاصك تضرب باش تحقق واحد ال benefit ولا واحد الرغبة عندك. شحال خصني نخدم باش نشري تلفازة، شحال خصني نخدم باش نشري كبوط، واش فهمتيني شنو بغا نقول لك؟ وشوف انت شحال خاصك تخدم في ميريكان، شحال خاصك تخدم في المغرب، زايد داك ال benefit الاخر اللي كنهضر عليه، داك ال système. راه النظام الاجتماعي في المغرب راه عامل، راه ما خصك تحيدو، فهمتي؟ ملي ما غاديش يبقاو تولي بوحدك في المغرب وما نبقاوش نزورو بعضياتنا، ما نبقاوش نتكافلوا مع بعضياتنا، انا غنغير رايي شخصيا. واش فهمتيني؟ ما تبقاش عندنا ديك الروح اللي هي الروح ديالنا. انا نقدر نغير رايي، واش فهمتي؟ نبدا نقول واخا نمشي نصبر تما على، اسمح لي، نصبر على 20 ساعة ديال الخدمة، نصبر على 16 ساعة ديال الخدمة وبخير. علاش؟ حيت الخدمة هي حياتي. راه كاين حوايج اخرين، واش فهمتي؟ رغم اننا ما كنقولوش للناس رضاو غير راه الرضا بالقليل ممتاز، ولكن راه ماشي عيب الطموح. حلم مزيان، راه انك تبغي يكون عندك لامبورغيني ممتازة، واش فهمتي يا صاحبي؟ خدام، غير خدم، غير دمر، ولكن ما تعذبش راسك انك ما عندكش لامبورغيني دابا. فهمتي؟ يعني ما تدعقش راسك انك تقول واحد شوف عنده لامبورغيني، ادعي ليه الله يسهل عليه عنده لامبورغيني، ما تحسدوش. فهمتي؟ ما تغارش منه، غير شوف وفرح وقول حتى انا ان شاء الله نخدم ونوصل ليها، وخدم وما تعذبش راسك دابا وتمشي دير الكريدي باش تشري لامبورغيني. واش فهمتيني شنو نقول لك؟ اللي بغى يدير الكريدي الله يسهل عليها، وانا شخصيا ما كنتعاملش بحال هكا، ما عنديش. ما خصنيش. Oui. عندي مرحبا، فهمتي، والرزاق الله. رزاق الله.